الإدمان المرضي. الإدمان مرض مزمن. الإدمانات المرضية الرئيسية هي إدمان المخدرات، الإدمان على المخدرات والأدوية. إدمان الكحول يؤدي إلى عواقب خطيرة على المستوى الجسدي، تلف في الكبد والدماغ والأعراض الأخرى، وعلى المستوى النفسي كالعدوانية والاكتئاب. إدمان الإقمار، إدمان على لعب الإقمار. يعتبر الإنسان مدمناً للمخدرات إذا أمضى وقتاً طويلاً في الحصول على المواد وتعاطيها والتخلص من آثارها دون انتباه للأعراض الجسدية والاجتماعية التي يسببها هذا السلوك، وهذا له عواقب سلبية على العلاقات والحياة العملية والصحية. يؤدي الإدمان إلى تكيف الجسم مع المادة، مع الحاجات إلى كميات أكبر بشكل متزايد لتحقيق التأثير المطلوب، وفي حال إيقافها أو التقليل منها يؤدي لأعراض نفسية وجسدية. والأعراض هي الرغبة الشديدة في تناول المادة، والحزن، والشعور بالذنب، والقلق، والإنكار والعار، وتدني احترام الذات، والاكتئاب، والشعور بالوحدة والحزن والغضب. لعلاج الإدمان يمكن للشخص الذي لديه إقامة في الإقليم والطبيب العام المعين الوصول مباشرة إلى خدمة السيرد في الإقليم، وهي خدمة للعلاج من الإدمان. بالنسبة لأولئك الذين ليس لديهم إقامة يتم الوصول عن طريق وحدة الشارع التي ترافق المرضى إلى الخدمة وتضمن الاعتناء بهم. لا يعني الوصول إلى الخدمة نقل البيانات الشخصية إلى الشرطة. في نموذج الخصوصية يمكن للشخص أن يختار من بإمكانه أن يطلع على علاجاته، ثم هناك السرية المهنية الواجبة على الموظفين في الخدمة. علاج نفسك من حالات الإدمان يقلل من خطر عدم احترام القانون التي ينص عليها القانون الجنائي. إن استخدام العلاج لا يؤثر على قدرة المريض على القيام بأنشطة العمل والحياة اليومية.